السلام عليكم، مرحبا بكم في صفحتكم وقناتكم، قناة اثاث ثقة. اثاث ثقة كما عودتكم دائما نجيكم بجديد. اليوم nouvel arrivage تاع الصالون، الصالون هذا اللي سميناه صالون فيتو، اضربوا عليه لمحة ونشرحوه لكم. كيما راكم تشوفوا خاوتنا، le salon فيتو هذا فيه six places، فيه une banquette تاع deux places، فيه une banquette تاع 3 places، وفيه fauteuil تاع une place. خاوتنا هذا le salon مخدوم بال D30 كيما راكم تشوفوا خاوتنا، مريحه جدا، وظهره كيما راكم تشوفوا خاوتنا style بزاف شباب، style bombé، وفيه les boutons وزيد خارج باش اللي يريح فيه يرتاح جدا جدا. و la finition معروفة بها اثاث ثقة خاوتنا كيما راكم تشوفوا. وفي les accoudoirs تاعو خاوتنا راح تلقاو التصميم، هذا التصميم راح تلقاوه في les jetés اللي حيكونوا هديه من محل اثاث ثقة كيما راكم تشوفوا خاوتنا. la carcasse تاعو خاوتنا كامل بال bois rouge، les pieds تاعو اللي راهم en métallique. نعاودو نذكركم خاوتنا القاعدة تاعو اللي راهي بال D30، la carcasse تاعو اللي راهي complet en bois rouge، وفيه les pieds métalliques كيما شفتوا. deux places تاعو خاوتنا 3 places كذا ومثله كما راكم تشوفوا. فيه هذا التصميم في الظهر خاوتنا style bombé، وفيه les boutons. القاعدة تاعو بال D30 اللي جد مريحه، و les pieds تاعو اللي راهم en métallique كما راكم تشوفوا خاوتنا. les une place تاعو خاوتنا كذا ومثله، في الظهر فيه التصميم هذا bombé كما راكم تشوفوا ب les boutons و la finition ما شاء الله خاوتنا. القاعدة تاعو مخدومة بال D30، قاعدة جد مريحه، وزيد فيها ظهر هذايا اللي راهو incliné شوية خاوتنا شوفوا. وفي les accoudoirs تاعو راح تلقاو نفس التصميم اللي راهو في deux places و trois places، ولا راح تلقاوهم ثاني في les jetés خاوتنا اللي حيكونوا هديه من محل اثاث الثقة. la carcasse تاعو خاوتنا مخدومة كامل بال bois rouge، و les pieds تاعو اللي راهم en métallique كيما راكم تشوفوا خاوتنا. خاوتنا كما قلت لكم le salon فيتو هذا la carcasse تاعو مخدومة كامل بال bois rouge، le tissu تاعو imperméable خاوتنا كما راكم تشوفوا، tissu تاعو بزاف شباب وهايل، وفيه les couleurs خاوتنا تقدروا تكومونديو اي couleur حبيتوها ونوصلوها لكم. القاعدة تاعو اللي راهي بال D30 خاوتنا. le salon فيتو هذا خاوتنا 16 مليون و800 مع النقل 58 ولاية. شكرا لكم على متابعة الفيديو، وما تنساوش خاوتنا إذا عجبكم يمكنكم الاتصال بالأرقام اللي راهم أسفل الشاشة. le prix تاعو كما قلت لكم خاوتنا 16 مليون و800 مع النقل ل 58 ولاية. شكرا لكم على متابعة الفيديو وانتظرونا بالمزيد. السلام عليكم.